فيعني برضه والله بعمل حاجات اوفر شويه او زياده شويه يعني. فقلت له خلاص يا عمي مش هنختلف، مش مشكله، من عندي من عندك، وشلتها من الكوميشن بتاعتي وريفر الفلوس بتاعت التنظيف. اروح بقى استلم الشقه. شفتي بقى اهو كل حاجه اهي احلى ما استلمناها، مش عارفه يوم استلم الشقه. يا جماعه التلاجة ما اتلمستش، البوتاجاز ما اتلمسش، الدنيا رايحه في داهيه، الملايه اللحاف ما اتاخدش اتغسل، مع اني انا فهمتهم والله الناس دي بتاخد فلوس عشان بيعملوا الشقه بتكون كذا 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 زي الاوتيل، عشان الزبون اللي بعد منك بيستلمها. فانتم بقى تقولوا لي بقى الكلام ده بقى ايه، نفسره او نعمله كاتيجوري او نصنفه تحت بند ايه يعني. فلو لقيتوا له بنود يا ريت تعليقات ونتكلم. الحاجات دي احنا بنقولها علشان احنا نتطور. ممكن حد لو حتى 90 مننا بيعملوا الصح، 10 مننا بيعملوا، 5 منهم متعمدين، 5 مش واخدين بالهم، 5 لسه ما شافوش الدنيا عامله ازاي مثلا. فكلنا بنستفيد من كل الكلام ده.